السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من ديريجون من Super Mario Odyssey. حلقتنا كما متاع الحلقة اللي فاتت في بلاد الطبخ، في بلاد الطبيخ والأكل والماكلة، باش نكملوا فيها إن شاء الله. وين الآخر؟ هذا مشكلة. طرابلس حاجة بيه. والله صدفة ركزت. Woo! وين هذا كام؟ هذه واحدة. نفس الحكاية نفس الحكاية. خدك الضرب ما يركحش. الأخيرة. بينك وصلت آخر. تابعوني نشوف السياسة. وصلت بالسيف. بالعكس ما مشوش. راسي صغر، كاسكون يتحرك في تفيسه. لا إله إلا الله. استنى شوية، استنى وخير. برافو زحي، هذا كله مش برافو اخر. الحمد لله. صعبة الحكاية. دقائق تنروح فيهم. مش قاعد نركب فيهم. Wait. نخاف كل الفلوس اللي خسرتها. هذه الحلقة الثالثة في منطقة بلاد الطبيخ. شنشعل هذوكو. باش ناخذو الكاميرا. نمشيو للبوتيك. نمشيو للبوتيك. البوتيك باش ناخذو الذكريات من المنطقة هذه. نمشي للمركبة متاعنا وننهي الحلقة متاعنا اليوم. زورونا على الموقع تريدشير.جا، زورونا على قناة ال page، قناة الفيسبوك، وعلى قناة اليوتيوب، وعلى ال page الفيسبوك. عندنا 3 قنوات على اليوتيوب تنجمو تزورونا عليهم. عندنا القناة الثانية هي Game TV اللي تعرض ألعاب اللي مش في نينتندو، فيها ماريو والأرانب. عندنا فيها سلسلة أخرى هي سكريم ومعها Ocean Horn وحش البحار المجهولة، تلقاوها على القناة الثانية. وعلى القناة متاع نينتندو القناة هذه تلقاو ماريو أوديسي وتلقاو The Legend of Zelda Breath of the Wild. خليكم اللقاء، زورونا على الموقع ما تنساوش، وعلى قناة يوتيوب وعلى ال page فيسبوك وعلى انستغرام. خليكم نقولكم إلى اللقاء إن شاء الله.